واش امين؟ صح راك عند الباب. يا ديك صح. صح انت bien؟ والله طولت يا اخوي كنت. ايه كنت شوية مشغول يا اخو. عادي ريح. اوه العزيز يا مشغول دركا. ايه قلت لك كنت مشغول يا اخو، والله ما لحقتش راك تشوف مع الدار شوية مشاكل. لا ما قلتلكش انا هادي، قلت لك كي ريحت قلت يا يما راك شايف هادي شغل. هادي façon parler حنا مضارين نقولوها. على بالي يا اخو، بصح انا ننصحك وشوف انت هادي يسموها الاستعانة بغير الله، راك فاهمني؟ شغل راك ربي راك تستعين بغيره كي تقول لي يما كي جات ليا. دليل راهو سورة الفاتحة في الصورة اللي نقراوها عند كل صلاة. على بالي شغل ما بانتلكش سورة الفاتحة. قال الله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين، ثم نستعين بالله وحده. هذه هي يا اخو. الله يا اخو بارك الله فيك، هاد الايام تاعك عجبني يا اخو. بالعمزية يا اخو، ربي يهدينا ان شاء الله يا اخو ان شاء الله. وتوكا شيخ في الخدمة واش قلنا؟ الخدمة هي.